بتشتكي من ألم في الكعب؟ الألم ده بيزيد أول ما بتصحى من النوم الصبح أو لما تقعد فترة طويلة وتيجي تقوم. اتشخصت على إنك شوكة عظمية أو مسمار الكعب. المرض اسمه التهاب اللفافة الأخمصية، وهي عبارة عن لفافة بتبطن باطن القدم، بتحافظ على القوس وبتقلل الصدمات أثناء المشي والجري. لما بيحصل عليها تحميل زيادة بيحصل فيها تمزقات وبتسبب الألم. المعرضين للمرض ده اللي عندهم أكتر من 40 سنة، والسيدات، والرياضيين اللي عندهم تحميل زيادة على القدم والكعب، واللي عندهم ضعف في عضلات الساق. بشخصه بالأشعة التشخيصية والفحص السريري، والعلاج بيكون برنامج تأهيل كامل بيتضمن العلاج التحفظي زي تقليل الوزن أو الفرشات السيليكون للقدم، العلاج الدوائي، والتمارين العلاجية لتقليل الألم والحقن الموضعي. ودايما نتمنى السلامة لكل مرضانا.